اذا إيه، هسه دا يسجل جديد، يعني زين من حنطيه ايقاف رجعنا. ايقاف وهو يبقى مشتغل. اي. الجهاز. هسه رجع دا يشتغل نظامي. باكر ابو الياس، شنو الخطة مالته ابو سيف؟ والله لا يجوع. ايه. ما يجوع ابو الياس، يعني كان قال لك ولا إيه. لا، ما اعتقد شيء جو، هو الرجال دا يريد يتونس. تونس، لا، وليد يعلمه، ما يعلمه وليد. لا، شو يقول له؟ البقرة. شو يريد يقول له؟ ما اعتقد. شكمش، ما اعرف شكمش. ها؟ شكمش لبد اثنين ثلاثة. ايش يعني اذا بقى وياه هواية ما ما هم يعرف شلون راح يكمشن، هي واحدة ما قدر لها. لا، تختلف، كانت بوشه، هو دا يريد الطيور تجي. هسه لا، شلون باكر شلون. شو تقول ثامر يا هذا؟ لازم ماله. اي، باكر. والله ما والله اذا بقت الطيور وياهم. اذا بقى طول وياه يلزم. يلزم يرقعه. في الوقت اللي بقى هناك يلزم. ايه. بس اذا اول هده قابل كلها تطلع سويه. لا، ما تطلع، خلي تروح وياها ترجعها، شو يسوي؟ ترجعها. زين. والله هم يلزم. لا والله يلزم باكر، انا باكر هم قطة. ما تقدر تقطها. لا، قطة والله، اقول له يا فهد لازم اخذه. يلا العاد. ها؟ يلا، انا ما اقول له. انا لا، الصباح اقول له. ايه. اقول له يا فهد لازمه يا معود. بس هو راح يفتح طواير وما يفتح. لا، بين بلكي بين شوف حاله. بعد ما ادري سيد. ها؟ بعد ما ادري على لا. بالي. لا، ابو الياس، الرجال يلزم يطل العالم، ترى ما يبي. ما ادري. قلنا بلكي تفتح علينا ثلاثة. بلكي الله. ها؟ بلكي تفتح علينا ثلاثة. فعلا هسه ايه، انت مو قلت لي باكر قبل الصبح. قبل ما باسبوع ما ادري ايش قد. الصبح، انا اقول له الصبح. ايه، بلكي ان شاء الله نروح. تكمايس. ايه. من تحكي. الصبح انا اقول له يا ابا لابو الياس. اطلع له. ايه. اطلع له ابو احمد، غير تقول له بيه، خاف يدور اربعينات الزوج. لا، خلي يولي. 38 نطيب. لا، ماكو. 32. ماكو. من هو ابو احمد؟ لطيفة 18، خلي يولي انه فرخات يد. لا، 18 مو هو. والله داتك من العاد. مو هو 18، هو 18. بيت قسم لا قاعد ترى سيف. لان ما يتربون، ما يصير. ليش؟ بعد صغار. لان صغار اربعة بلقى غير. دك والله يمكن زبيان. 20 ما ناخذ. يا ابا شو؟ هالموجودات اخذن واطلع. نهار اسود، بلاش امك يسوق كلام، امك لسانها بيدلدق بالكلام على طول زي الزر.